يا مساء الفل على الحلوين. النهاردة هنعمل مع بعض الكبدة البانيه وهنخلي الأطفال كلهم يحبوها. يلا بينا نبتدي. جبت شوية لبن في العلبة دي وهبتدي احط جواها الكبدة كلها. هسيبها لمدة نص ساعة. انتي بتحطي كبدة في اللبن لان الكبدة بتبقى مركز السموم في الجسم، فبالنسبة للعجل فاحنا بنعمل ايه؟ بنصفيها من السموم، بتشطفيها شطفة كده صغيرة وتروحي بعد كده حطها في الطبق وتروحي منزلة عليها التتبيلة بتاعتك. الطريقة دي هتخلي الكبدة كده ناعمة خالص خالص وتاكليها وطرية مع الأولاد. بعد ما حطيناها هنبتدي بعد كده بقى نحط البهارات بتاعتنا: ملح، فلفل، شوية كمون، توم باودر، بصل باودر. بتحطي لو عندك اللي هو الكنور بتاع بهارات الكبدة ده حطيه، بيبقى بيخلي طعمه حلو جدا. وبتحطي شوية خل وبعد كده بتعصري ليمون. تمام. وبعد كده بجيب الدقيق عليه نشا، عليه نشا، وبعد كده على النشا ملح وفلفل، ومعايا بصومات، ومعايا بيض عليه ملح وفلفل برضو. هنعملها بانيه بحيث ان الاولاد يحبوها، لان معظم الاولاد بيحبوا الفراخ البانيه، اللحمه البانيه، فهيحبوا الكبده لما تبقى بانيه، لان معظمهم ما بيحبوهاش لما بتكون اسكندراني. هبتدي اول حاجه هنا بالكبده احطها في الدقيق والنشا، وبعد كده اروح منزلاها على البيض، وبعد كده هروح منزلاها على البصمات. هتطلع معاكي مقرمشة من بره وطرية جدا من جوه عشان حطيتيها في اللبن بس نص ساعة. طبعا على نار متوسطة، بس لازم يكون الزيت سخن. هتحطي الكبدة بتاعتك وتحمريها التحميرة الحلوة دي عشان الأولاد يحبوها، وجربوها وبألف هنا.